عسلامة، مرحبا بكم. فكرت الفترة هذه قبل الألعاب الأولمبية، قلت علاش لا ما نواكبوش الحدث ونبداو في سلسلة من الفيديوهات، سلسلة من الحلقات اللي نتحدثوا فيها على الألعاب الأولمبية بشكل عام، منها الأخبار، معناها الاكtualité اللي تتوفر يوميا الايام هذه باش يبدا العد التنازلي لالعاب باريس 2024. قلنا نبداو نتبعوا الاخبار ونحاولوا انه نتناول الاخبار هذه بالتحليل والتعليق. مناسبه الالعاب الاولمبيه تجي مره في ال4 سنين، حدث ميجا ايفنت في الرياضه، حدث كبير يهتموا به برشا الناس، هو حدث اممي، العالم الكل يهتم بالالعاب الاولمبيه. السنه باش تكون في باريس كما العاده 10500 رياضي من كل العالم، تقريبا 195 بلاد في العالم يشاركوا في الالعاب الاولمبيه. هذه نسخه جديده، نسخه 33 من الالعاب الاولمبيه، بكل ما فيها من نجاحات، حققت برشا اهداف وقيم ساميه، انسانيه ساميه، دعات للسلام، للتقارب، للتآخي، لنبذ الخلافات، نبذ الصراعات، الابتعاد على كل ما يشيب أو يعكر صفو العلاقات الجيدة بين الشعوب، تقريب الشعوب من بعضها. لكن زاد في وجه آخر لا ميداي، لوتر فاسيت دو لا ميداي، فيها برشا نقاط سلبيه، فيها برشا صراعات، فيها برشا سلبيات تتخفى وراء كل ما هو قيم انسانيه وكل ما هو ميثاق اولمبي فيه برشا معناها قيم ساميه، ولكن قلت انه تتخفى وراها برشا صراعات، برشا اغراض، برشا فساد، احيانا برشا ربما ظلم يتسلط على بعض الاشخاص، على بعض الشعوب، على بعض الرياضات. هذا اللي باش نحاولوا احنا من خلال هالسلسله من اللقاءات عن طريق الفيديوهات هذه اللي باش نحاولوا ننزلوها كل مره باش نحكيوا على الالعاب الاولمبيه ونستناو التفاعل نتاعكم. وطبعا لفت النظر نتاعنا لبعض الاشياء ربما نتناولها فيما بعد ونحكي فيها، نحللها ونعلق عليها. شكرا اذا على المتابعه، الى اللقاء.